إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله، إن في قول الله تعالى فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، قولاً لبعض أهل العلم بأن هذه بشارة. قال إن هذه بشارة عظيمة، أنه كلما وجد عسر وصعوبة فإن اليسر يقارنه ويصاحبه، حتى لو دخل العسر جحر ضب لدخل عليه اليسر فأخرجه، كما قال تعالى سيجعل الله بعد عسر يسرا. وفي تعريفه بالألف واللام الدالة على الاستغراق والعموم دليل على أن كل عسر وإن بلغ من الصعوبة ما بلغ ففي آخره التيسير ملازم له. انتهى. وإنها يا عباد الله لبشارة عظيمة لمن أصابه العسر ونزل به الضر وأحاط به البلاء واشتد عليه الكرب، باقتراب النصر وتنفيس الكرب وتفريج الشدة وكشف الغمة ورفع البلاء وبالعافية من البأساء والضراء. فاتقوا الله عباد الله، وأحسنوا الظن بالله، وثقوا بوعده الحق الصادق الذي لا يتخلف ولا يتبدل، أن مع العسر يسرا.